السلام عليكم اخواتاتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بالاخوات الجدادات ومرحبا بكم كاملين القدامات الجدادات. كنقول لكم قناتكم وشكرا على التفاعل ديالكم. باش ما نطولش عليكم ان شاء الله، اليوم كما كتشوفوا غادي نزوقوا الكوزه وغنمشي معكم خطوة خطوة. اللي ما عمرها خدمت واللي ما عمرها ترزت ان شاء الله غترز وغتعرف كيفاش تخدم الكوزه. بالنسبة للصم مبروم على 4 الشعرات كما كتشوفوا، عادي بحال شكل البريم ديال الحرير. هانتي 4 الشعرات باش نطرزوا به ان شاء الله. وها هي الماركة ديال الصم، هي هذه، خدي ليها صغرى اختي، الماركة المزيانه الممتازة، شتيها. ايوا دابا نقربوا الصورة ونبداو. ها انت اختي كما كتشوفي انا راه عندي المرمى، ولكن ما كنحملش نخدم بها، وحتى التصوير كتنعكشني. داكشي علاش باش انت تكوني ان شاء الله وتكون خدمتك مضبوطة وتمشي على خدمة ان شاء الله اللي كندير انا ويجي كلشي هو هذاك. ها انت اختي كنعاون بركيباتي، شوفي ها انت بحال هكا كتشدي بالركابي ديالك بحال هكا وكتخدمي، باش ماشي مثلا المرمى كتكوني مجبده وملي كتحيدي المرمى الخدمة فهمتي. انا هذه الحاجة اللي كنفضل اللي كتنفعني كنشاركها معكم بلا ما ندير نوريكم نتوما حاجة وندير انا حاجة. هذا اللي كاين اخواتاتي. بالنسبة لهنايا هذا الخيط راني خدمت به هنا وجريته هنا، ولكن انا صافي كما تشوفوا غادي نجبدو نحيدو من هنا، ها هو، وغندير معاك خيط. هادو غنخليهم، شتيهم انا غادية كنقز من بلاصة لبلاصه. ها انت شوفي شتي انا غادية بهم، ولكن غنبدا معاك بحال من الاول باش انت تعرفي الخيط كيفاش غديريه وكيفاش غتكونيه. ها انت دابا، ها انت راه بحال اللي درتي هنا بحال اللي غديريه هنا، نفس العبار. شتي راه بحال هنا بحال هنا نفسه. داكشي علاش انت دابا هنا راه هو هنا عندك، اللي درتي هنا غديريه هنا وهنا وهنا وغادا، باش ان شاء الله تكمل كلها بحال هكا كما كتشوفي، ياك. ها انت اختي غنجي بلاتي ندير واحد القضية باش تكونوا فاهمين، نقرب الصورة ونوضح لكم واحد اللعيبة بالستيلو باش تبارك الله كلشي يوصلكم هو هذاك. قد ما كانت الكوزه عندك الحق انك ديري فيها ان شاء الله هاد الزواق، واخا تكون صغيرة واخا تكون كبيرة. المهم الاجزاء ديال هاد الكوزه راه كاينين، اللي بتبع معايا من الاول نفس العبار راه كاينين. ها انت يا اختي غتجي لهنا هنايا، شوفي اش كيبان لك هنا، غتجي هادي، لا هادي، هاد الصنيديق هذا ها هو غندير عليه علامة باش منين نبغي نغطيه يبان لك نتيا. ما عنديش مشكل مع ستيلو، اصلا تما غادي نخبيه، غادي نطرزو. ها انت ملي كنقول غنغطي كتعني كنقول غنغطي هاد الغرزه هادي، ها هي بحال الصنيديق، غنغطي هادي شوية، غنغطي جوج، ها هي وحده وها هي وحده، شتي شوية غنغطي 3، ها وحده ها وحده ها وحده، شوية غنغطي 4. ها انت دابا هني صبغتهم لك بحال هكا باش تانتي يبان لك كلشي. شتي كيفاش كنغطي وحده، كنغطي جوج، كنغطي 3، عاد كنغطي 1 2 3 4 بحال الهرم. ها انت يا اختي باش نفهمك، كتجيبي الابره وتخرجيها، شوفي فين، ها انت هنايا في هذيك اللي غطيت، شتيها، شتي فين كما كان عندك العبار ديال الكوزه اختي كما قلت لك. شدي بركيباتك بحال هكا. الى عجبك التصوير بطبيعة الحال ما تنسونيش اخوات كنفكركم بال like للفيديو باش ان شاء الله تقترح الاخوات حدين اخرين. كتخرجي من هنا شتي كما قلت لك وكتديري هنا، ها انت بحال الصنيديق، هاد الصنيديق غتغطيه، شتي هذا حسبيه صندوق، ها هو غادي تغطيه بحال هكا. جري بعدا هكا وعينك ميزانك مع راس الخيط، شتيه ها هو فين غيبان، راه خيط، راه هو ها الراس ديالو، شتيه، وغتخرجي هنايا، شتي ها انت ملي خرجتي هنا غتجي لهداك راس الخيط، شوفي عندك يخرج لك كامل، غتجي ليه كيكون فيه خويه، هذيك الخويه غتخرجي فيها بحال هكا، شتي تخرجي فيها هاد العوينات كاملين ديالها بحال هكا، تخرجي ابره بحال هكا، شوفي باش كتثبتي الخيط تما في هذاك الصنيديق كيتغطى، شوفي من هنا شتي، وغترجعي دابا هنايا، شتي ها انت غطيتي الصنيديق اللي هو انا صبغته لك، اللي هي غرزه، هي غطيتيها، تخرجي عاوتاني من هنا من التحت وبشويه عليك باش ما تضربيش الثوب بحال هكا، بشوية عليك. ها انت غتخرجي هنا، انا فهمتك بالستيلو باش ما تلفيش، شوفي شوفي فين خرجتي، ها انت ملي خرجتي تما ديري بالك، انا شديت معايا داك الخيط اللي قلت لكم راه غنخليه لتحت، انا غندير ليه بحال هكا باش ما يتلفنيش. ها انت شتي بحال هكا، دابا غطيتي النبت الاولى وحده، غتغطي دابا جوج، ها هما شتيهم، وغتخرجي هنا شتي فين كما وريتكم بالستيلو. هانتي دابا عاوتاني غتغطي ثلاثة، واحد جوج ثلاثة، وغتخرجي هنا. هانتي غطيتي وحده، غطيتي ثلاثة، جوج، غطيتي ثلاثة، دابا أربعة. ها هما لونتهم اللي كان بالستيلو، شتيهم، ها وحده، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة. كيبقاو يبانوا لك هنا. شنو كيبان لك هنا باش يكون عندك العبار هو هذاك؟ شوفي حتى انت عندك واش العبار هو هذاك. غيبقى يبانوا لك غير هاد العوينات ديال الكوزه ودايز محداهم هاد الصفيف هذا. شتي خص العبار يكون عندك بحال هكا، شوفي عندك وشوفي عندي. دابا ها هما أربعة غادي نغطوهم، وغتخرجي عاوتاني هنا. شوفي غتخرجي هنا نيت، شتي حدا هذيك العوينة. دابا غطينا أربعة، اش غنديرو دابا؟ انا غندير عاوتاني ستيلو باش نفهمك. هانتي غتغطي دابا عاوتاني هادي، ها هي بحال الصنيديق، وغتغطي عاوتاني هادي وهادي، ها هما جوج، وغتغطي ها واحد جوج ثلاثة، شتيهم. عاوتاني هنا ها هما دابا أربعة، شتي هانتي شتيهم. هادو هما اللي غتغطيهم. بغيتي دير هاد الطريقة ديال الستيلو راه عادي، راه الستيلو غتغطي، ديري ستيلو باش ما تلفيش. راه قلت لكم لي ما عمرها خدمت غتعرف تخدم ان شاء الله، خاص غير تتبعي الفيديو خطوة خطوة، ويكون قلبك زوين، تخلي شي دعوات الخير ولا شي قليه في ال commentaire، وان شاء الله انا معاكم بالدعوات وبالتيسير، تيسر لكم ان شاء الله الامور يا ربي. لان انا كنعطي هذا الشرح من قلبي باش كلشي ان شاء الله يوضح لكم. هانتي اما انا راه التوب مخلصة فيه، مخلصة فيه، والخدمة مخلصة فيها. الا بغى الله الربح حتى في اليوتيوب مرحبا. هانتي كما قلت لك ثلاثة، تخرجي هنا ها أربعة، باش ما تلفيش ديري ستيلو اختي، لانه اصلا انت غتضرقي. هانتي وتخرجي عاوتاني هنا. شوفي شتي هذه الطريقة اللي كتبقاي غادية عليها. أربعة، جيبي عاوتاني ستيلو، ديري بحال هكا، ها وحده تغطيها هما جوج تلونيهم، ها ثلاثة، ها أربعة، ها هما هادو اللي غتغطي، وتبقاي غاده بحال هكا. درتي الاولى هي، ها الثانية، ها الثالثة، تبقاي عاوتاني كل هرم درتيه مقلوب كديري فيه أربعة، كتغطي فيه غرزه وحده، كتغطي جوج، كتغطي ثلاثة، كتغطي أربعة، تعاودي عاوتاني الاخر حتى كتوصلي لهنا، حتى كيولوا عندك. شوفي شحال كيولي عندك، كيولي عندك واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. إلا كانت الكوزة عندك صغيرة يقدروا يجوك ها أربعة، إلا كانت كبيرة يقدروا يجوك لالا حتى 20. المهم انتي وشحال عندك، راه كيما هنايا كيما هنا. أنا غنتبع نسرع شوية يدي في الخدمة ونتبع حتى نوصل لهنايا بحال كيما هنا، يولوا عندي 6. هانتي يا اختي وصلت لهنايا، شوفي ولاو عندي واحد، هانتي واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. دابا 6 هذه هي الهرم الاخر. شوفي فين نخرج، تقدري انت ترجعي لهنايا، انا غنخرج لك هنا باش تمشي ان شاء الله تبقاي غاده بحال كما تبقاي تلفى الخيط. شنو غديريه؟ غتجي هنايا هاد العوينة هادي، شتيها هاد العوينة هادي تقاديها نيشان، ها هي فين جات، جات هي هادي، شتيها، شتي فين جات؟ غادي تضربي هنا وتقادي على هاد الصف هذا. هانتي شوفي على هاد الصف هذا باش تبقاي انت بلا ما تلفي في الخدمة. هانتي هاد الصف، ها هي هاد العوينة، ها هي هادي، شوفي قاديها معاها نيشان، جات هي هادي، وديري عاوتاني بحال هكا باش تنقزي للجهة الاخرى وتبقاي غاده كما شتيني انا في الاول ديال الخيط، كما قلت لك كنبقى غاده من بلاصة لبلاصه. هانتي كتبقاي غاده بحال هكا عاوتاني، تبداي عكس، تبداي بحال غتبداي من هنا، تبداي من بحال غتبداي من هنا، من التحت للفوق تتلحقي لهنا. شتي كيفاش؟ المهم انا ما نتلفكش، ندير خيط اخر ونرجع لهنا. شتي غنرجع لهنايا باش يجيك عاوتاني الخدمة هابطة هك. ها انت يا اختي دابا غترجعي لهنايا باش يجيك بحال هك، غتجي عاوتاني لهنا غتغطي هادي بحال هكا بالخيط، ها جوج ها ثلاثة، هاد الربعه غيجوك مزديا مع هادي كما كتشوفي، ها هما شتيهم، هاد الربعه غيجوك مزديا كما هنايا. تعاودي عاوتاني تهبطي تغطي هادي، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، عاوتاني ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، تتوصلي لهنايا. شتي انا درت لك هاد الطريقة بالستيلو، تانتي اختي ديريها باش ان شاء الله كيوضح لك الستيلو ما تلفيش، تعرفي شنو غتغطي. ديري انت بحال هاد العوينات اللي بحال الصنيدقات، ديري راسك بحال كتخبيهم. ها انت انا راه ندير هاد الخيط ها هو راه باقي ليا هنا ونديرو نخدم به، ولكن بغيت نوضح لك انت باش نمشي دقه دقه. شتي ها انت تجي هنايا، وكما خبيتي بالستيلو كما درتي بالستيلو غادي ديري بالخيط. ها انت شتي ياك. نتمنى ان شاء الله الشرح يجيك واضح، وإلا جاك واضح كتبيها ليا باش نعرف ان شاء الله شنو كندير معكم في طريقه الشرح. ها انت شتي يكون هاد الخويه هادي في راس الخيط كتخرجي فيها بحال هكا. باش كديري هاد الهرم بحال هكايا. خصك غير تعرفي كيفاش، اما الخيط راه ما يبقاش يضيع عليك الخيط. انا هنا درت خيط جديد غير اش اختي باش انتي تلقاي خاطرك في التصوير في الخدمة كيفاش تخدميها. اما انا الخيط ها هو راه باقي عندي وعندي الحق نبدلو من هنايا نبدلو لهنا، ولكن بغيت نوضح لك انت كيفاش بحال هكا باش تحصلي على هذا. فهمتي؟ دابا انا بيني وبينك غنحيد هاد الخويط وغنرجع نخدم بهذا باش ما نضيعش وما نوصيكش اختي انت على الضياع، ونرجع نوريك كيفاش راه بحال هنا. شتي ها انت بلاتي نكمل معاك كاع هادي. ها انت بحال هكا شوفي باش كتجيك خدمة مضبوطة وحتى حاجة اختي ما تخفى عليك. ها انت ها انت هادو كيكونوا مزديين. شتي هادو كيكونوا مزديين. ها انت شتي هادو راه هما هادو، واللي درتي هنا الخدمة اللي درتي هنا يا راه هي اللي كديري هنايا. انا غنوريك بحالاش. ها انت يا اختي كملت هنايا كما شتي. ها انت من هذاك الخيط ها هو شتيه، ها هو اللي غادي نرجع به نيت هنا في هاد الجهة هادي بنفس الطريقة اللي قلت لك. كتغطي غرزه وحده، جوج، تغطي ثلاثة، تغطي اربعة، تنقزي عاوتاني للجهة الاخرى. ها انت بحال دابا هنا غنغطي هادي. انا سبق ودرت الستيلو، ديري انت الستيلو باش ما تلفيش. ها انت غطيتي هادي شتي، تغطي جوج وتخرجي عاوتاني هنا. ديما البرا تدخلي هنا وتخرجي هنا. شوفيه ما كاين لا تلاف لا والو، نيشان هك هك. شتي العوينات راه كلشي واضح. ها شتي ها انت دابا ثلاثة، دابا ها هما أربعة. غديري بحال هكا تخرجي هنا بحال غطيتي أربعة ومشيتي لهاد الجهة هبطتي معاها، بحال غطيتي أربعة ورجعتي لهاد الجهة هادي. شتي ها انت دابا واحد جوج ثلاثة أربعة. هنا عاوتاني تغطي عاوتاني وحدة، ماشي مشكل، البرا تهرست ديري برا اخرى. المهم اخواتاتي كما قلت لكم، علاش كنقول لكم انا ملي تكونوا تعلموا يلا في طريفات ديروا البرا النمرة 5، لان 6 كما كتشوفوا كتكون رقيقه شوية مع ديك الكنزيزه كتقدر تهرس لكم في يدكم الله يحفظ. ها انت ولكن نتوما ديما كونوا على بال، وهذه هي الطريقة. راه كما درتي اختي هنا غديري هنا بلا ما نطول عليكم فيديو. المهم الاخوات ها انت راه نفس البداية باش كتبداي شوي بلاتي. ها انت اختي نفس البداية ها وانت غاده. انا نحط هنا نبعد الصورة شوية باش تشوفي. ها انت هاد الطوق راني مشاركة معكم فيه 56 تبارك الله ما شاء الله في الطول وفي العرض كلشي راني مشاركة معكم. غير الفتيحه المهم سبقت الاحداث هنا، سبقت معكم الزواق. الفتيحه ان شاء الله حتى هي غتلقاوها، حتى هي راه كاينه ان شاء الله، واخا هنا مازال ما درتهاش راه كاين الفيديو ديال الفتيحه ان شاء الله. هذه اللي كاينه خواتاتي. دابا نكمل ان شاء الله انا بحال هكا هاد الزواق بحال هكايا باش نرجع ان شاء الله نشوفوا باش غنعمروا هاد الكوزه في الوسط. داكشي علاش كنقول لكم ديما باش يوصلكم الفيديوهات كونوا مأكدين انكم فعلا جرس ومشتركين في القناة، ودخلوا دعوات الخير باش ربي يخيركم داكشي كتبغوه ليا. السلام عليكم، تلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.